هلا وهلا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. ورجعت لكم فيديو جديد ان شاء الله اليوم ينال اعجابكم. اليوم الفيديو مالتنا مثل ما تشوفون المواد، وكالعاده الاكل اللي احبها اكيد كلكم عرفتوها، مقلوبه. اليوم اهلي جايين على العشاء فدا اسوي مقلوبه. باعوا بنات تقريبا عندي هاي البوتيتي فد احتمال بيهم نص كيلو تقريبا. ناخذ باذنجان تقريبا هم نص كيلو. شو تسمونه؟ باذنجان لو باذنجان؟ يلا بنات كتبولي. هسه حتشوفون طريقتي مالت المقلوبة. بنات اهم شي لايك واشتراك وفعلوا زر الجرس على مود اي فيديو اني انزله يوصلكم. اوكي حبايبي، وتعليقاتكم الحلوة الجميلة علقولي وكتبولي مثلا فيديوهات شنو عاجبكم اسوي لكم، وشنو الفيديوهات مالتي اللي تعجبكم، لو روتينات، لو الاكل يعني طبخ، لو حلويات، لو شنو. طبعا بنات انا وعدتكم كل 3 ايام انزل لكم فيديو. ليش الكذب بنات؟ الصراحه ما دا الحق شو النهار ركض والله، بحيث اني اقول لكم صح كنت اقعد كلش متاخره، مثلا بساعه كنت اقعد، يمكن حظ يحكون علي، بس المهم مو انا اقول لكم ننام متاخرين، فاقعد الساعه 11 12، يعني بين ما نتريق 11 بين ما نتريق انه صايره الساعه بال 12، فما الحق الوقت دا احسه يضيع من عندي بسرعه. فهسه لا قمت شنو ايش اسوي؟ اقعد من الساعه 7:30 لو 8، عندي كم شغله دا اخلصهم فدا اقعد من وقت، يعني وكلش الحمد لله استفاديت على القعده انه دا اقعد من وقت، بحيث بين ما اخلص شغلي اللي هو اللي دا اقعد على موده فد، يعني ب8 7 اقعد ل7:30 دا اخلص لحد الساعه 9. ثانيا اقعد ابلش انظف البيت، شوف ايش اسوي، لا اسوي لي ريوق، اتريق، اغسل مواعين، انظف البيت، اقعد احضر بالغدا. وكالعاده تعرفون اللي عندها اطفال سبحان الله ما عرفوا الساعة ركض والله، شو كل شيء يختلف. قبل الساعة يعني اتذكر ولو يعني على زماني اني صح ما صار هواية، اني بالتسعينات، بس بنات كنا نحس بالوقت، كنا نلعب نسوي، يعني النهار كلش طويل. هسه النهار يطلع منا يطب منا يطلع منا، يعني جديات ما نفتهم شيء. هو الاطفال حدث ولا حرج، هسه يقابلون الموبايلات ويقعدون، يعني ذاك تلقي يلعب. اني شنو بين ما يقعدون البناتي اريقهم يتغدون، مثل ما قلت لكم شو هو الوقت يركض ركض. في العصر يجون صديقاتهم بالطرميمهم يلعبون، بعدين يروحون هاي يتعشون، يلزمون التابات لو الموبايلات لو شوف شنو الحاسبات ويقعدون عليهن وما يحلوهن لنا لحد ما ينامون. طبعا هذا كلش غلط، انا ما انصح بيه نهائي. خلي اغسل مواد وارجع لكم. باعوا بنات غسلتهم، هسه راح اقطعهم. بهالشكل. بسم الله. اقول لكم هم تحبون المقلوبه بنات؟ لو هاي بس اني كاتله روحي عليها. طبعا اني من احب لي شغله اكله والزق بيها بعد ها هي، بحيث فتره الا املها يلا عوفها، بحيث بعد ما اكلها ها هي. بس طبعا المقلوبه مالتي كلش يحبوها، الكل يحبها، بحيث هو اللي يجي عليه يريد مقلوبه، فحسها طيبه وسهله. باعوا هيك هالكميه الموجوده عندي. احكي يا حبيبي. هلا جوجو، شلونكم؟ الحمد لله. شلونك؟ الحمد لله. انت شلونكم؟ الحمد لله حبيبي. نسأل عليك وماكو.
ها جوجو زوزو نامت؟ بدي تسوي العدوين؟ ها باعو طبعا بنات ها قبل شوي تحكي بهذا الموضوع. قاعدة على الحاسبة. هالبوتيتا عندي اعتقد قليلة يمكن حسب بعد، بس نشوف. شوف البصل شنو هاي طلع لي فد شي قوي. حطني اللي بداخله باعوا بنات سبحان الله، طلع بداخل البصلاية. بدي اجيب معهم واخليهم. طبعا اليوم الجو ما شاء الله يخبط. شنو قعدت اصلي الفجر سبحان الله رعيد والدنيا مقلوبة، ومطرت هم شوية اثناء ما صارت هاي الضربة القوية مال الرعيد، هي مطرة هيك خفيفة. الجو طبعا حار، يعني تفاجئت انه اكو رعيد وهيك سوالف ومطر هيك خفيف. وهاي الحمد لله. كملنا بنات. هسه بلش اقلها مثل ما قلت لكم. شو اسمه عندي جاهز الدجاج، اني صار كان هسه القلي قدام. هسه قلي دول المواد اللي هي البوتيت والباذنجان والبصل، نقليهم وارجع لكم. رايده اسوي شعريه على صفحه، اني الشعريه هم اقليها على صفحه. هسه حتشوفون الطريقه شوي شويه. بنات رجعت لكم الفيديو المقلوبه. كملت تقريبا التقلاب كله. قليت البوتيتا والباذنجان والبصل. هنا عندي 8 كوبين كبار هيك يصيرون ستيل، وخليت عليهم دارسين وبهارات برياني. اوكي. وهاي الجدر عندي اخلي شويه زيت. اجيب هاي القرصه مال خبز كسرت الاطراف مالتها واخليها بالجدر. المقلوبه ما تلزق عندي. اوكي. راح هسه اجيب الدجاج واخليه. شيل الدجاج. بسم الله. خلي ورق النهار هنا. هسه نجيب بصل هيجي اخلي فوقه. بوتيته العفو باذنجان نخليه. بنات احتمال البعض حيقول لي شنو تقولين سهله؟ لا صعبه بعض بنات. اللي حتحسوه شويه صعب التقلاب، احتمال يعني حيزعجكم شويه، يعني توقفون على الطاوله وتقلون. بس بالنسبه لي انا شو عادي عندي، ما عرفت تعودت عليها. واما الباقي يعني الطعم مالتها يستاهل تعب الصراحه، مواد كلش حاره.
هسه نخلي البوتيتة. الباذنجان نجيب البصل أوزعه. هاي الزيت بعدين حضيفه عليه. هسه نضيف التمن. اجيب الجدار هنا قريب عليكم. الشعرية خليها فأنا أشوف السوق عندي مالح لو فاهي. بعد أريد له ملح، المقلوبة مالتها ما تطلع فاهي. أنا الملح مكثرة بالسوق. طلع الورق الغار. بسم الله. نضيف السوق مال الدجاج.
هسه نخليها على الجدر. هذا الزيت اللي بقى من المواد نضيفه. هذا كذلك مال باذنجان يطلع كلش طيب. هسه بنات نخليه على الطباخ، ومن اقلبه اسوي لكم النهايه ان شاء الله. حبايب، ولهنا وينتهي الفيديو. لا تنسوا اللايك واشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. انتظروا الفيديو القادم بإذن الله. مع السلامة. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.